اخنوش هو يشوف من حال الدرويش، ينقص شوية في الاسعار ولا يشوف كيفاش يدير. راه حنا مقهورين، ربي اللي عالم بينا. راه صاحبك في المدينة ولا شي حاجه، راه حنا ربي اللي عالم بينا صعب، راه غير كنتنفسوا صافي. خصوصا اللي مجوج وكاري راه صعيبة عليه الوقت اخويا. دابا كنشوف انا هاد الشهر ديال رمضان باش غندوزو، راه قلت لك راه انا كنبكي دابا، كنبكي راه ماشي زعما، راه والله حتى مقهورين اخويا، وربي شاهد علي، والله حتى مقهورين، راه مقهورين اصاحبي. دابا انا كنتخلص ب 3000 درهم وعندي شهرين ديال الكرا كتسالك، انا غتشد باش غدوز هاد الشهر ديال رمضان. راه اخويا راه لا اله الا الله وصافي. خويا راه شنقول لك، اسعار صاروخيه مع اصلا في هاد الفيضان اخويا بزاف. يعني دابا انا خدام في شركة كنتخلص ب 3000 درهم وكاري ب 1300 درهم، اش غيشيط لك اخويا عندك جبنيات؟ يعني فهمتي، راه خصهم يلقاو الحل في هاد الشيء اخويا. راه شي حاجة اللي كنعيشوا فيها بزاف حنا، خصوصا دابا حنا الشباب. والله الا دابا كنهضر معاك دابا انايا شنقول لك، الا دابا قسمتك بالله، الا دابا شهرين ديال الكرا كتسالني، وحق الله ما نكذب عليك، وحق هاد النعمة اخويا. كنت خدام في واحد الشركة مع كاس افريقيا، دابا وقفونا من الخدمة حيت سالي كاس افريقيا، دابا حنا راه جالسين، ويعني شهرين ديال الكرا كتسالني. والله الا اليوم يلاه دابا هضرات معايا المراة قالت لي راه عندك مول الكرا كيتسال، واش غندير اخويا؟ راه الغايب بالله. يعني غنشد هاد الشهر هذا 3000 درهم وباقي كاع ما دوزوها ليا، غنشدها غنعطيها لمول الكرا، واش غناكل اخويا في هاد الشهر هذا؟ ورمضان اخويا على الابواب، يعني لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم وصافي. وحق الله الا كنعانيو في الصمت، وحق الله راه عايشين دابا كنهضر معاك وعينك كيغرغروا بالدموع، وحق الله ما نكذب عليك. الا خص اخويا يلقاونا شي حل في هاد الشيء اصاحبي، راه بزاف اخويا. كلشي غالي. نعرف علاش كتبكي. دابا كتشوف عندك جبنيات فهمتي، ما كرهتيش انت توفر لهم شحال من حاجة، ولكن الغالب الله اخويا. دابا عندي شهرين ديال الكرا كتساني، والله اخويا ما نكذب عليك، والغالب الله. نقول لك دابا انا كشاب وعندي جبنيات، يعني كون صحابني كون رجع بيا الزمان لورا ما غنتزوجش اخويا. يعني اش غنجيب هذوك الوليدات وهذوك بنت الناس نكرفصها؟ يعني انا خدام 3000 درهم وكاري ب 1500 درهم ولا 1300 درهم، فين هو ما فهمتش اخويا. وخصهم ينقصوا شوية من الاسعار، الله يحسن العوان، راه بنادم راه مقهور، خصوصا بالنسبة لينا حنا دابا. انا ما كان انا كنهضر معاك راه كتساني شهرين ديال الكرا، وقسمت لك بالله العلي العظيم هلا يوصلني عند وليداتي الا شهرين ديال الكرا كتساني. واش غا هو شهر رمضان؟ والله الا مول الكرا دابا صونات عليا المراة قالت لي راه جا مول الكرا، راه بغى فلوسو قبل العشية، وهضرت مع الشركة ما بغاوش يدوزوا لينا الفلوس. ما فهمتش اخويا هاد الحياة هادي وصافي. واخنوش اخويا داكشي ما كندخلش فيه انايا، هو خدمته بوحدها، هو عارف شنو كاين، يعني فهمتي الناس مقهورين. الله يحسن العوان، راه رمضان جاي تكايسوا علينا شوية. راه ماشي راه ما نكذبش عليك، دابا انا كمستوى دابا عندي انا 30 عام في عمري، وكنشوف شحال من حاجة اخويا ما كايناش. دابا انا كنتخلص ب 3000 درهم وعندي شهرين ديال الكرا كتسالك، انا غتشد دابا باش غدوز هاد الشهر ديال رمضان. راه اخويا راه لا اله الا الله وصافي. نهضر معاك وفهمتي البكيه شاداني وحق الله. يعني هاد الحياة هادي صعابه على بالنسبة للدرويش وصافي. يعني 3000 درهم ما بقات دايرة لك والو. دابا كنقول لك انا شهرين ديال الكرا كتساني، دابا مالي شهرين ديال الكرا، وهذاك الشيء بلا ما تهضر عليه، حيت انا راه بلا ما نجبد لك mot de passe، حيت عارفهم انا اصلا خرجت من ديك الشركة ومولاها راه هو راه كان في الدولة وعارف راسو، يعني فهمتي. هو كان كيشد 60 مليون وقال لهم ما دايرة لي والو، وانا هو كيشد 60 مليون ويعطيني 60000 ريال. انا ما كتدخلش للعقل اخويا. هاد المغاربة اليوم مقهورين بزاف بزاف، والله الا كنعانيو في صمت اخويا، وحق الله ما عندك ما دير. والله الا راه شنقول لك، دابا راه كنهضر معاك وواحد التغلغيله فيا، واحد التغلغيله وواحد البكا، راه عرفتي كنشوف غير داك شهرين ديال الكرا من غنجيبها، يعني واخا غنشد هاد الشهر هاد الخلاص هذا ورمضان جاي، دابا غنشد الفلوس غنعطيهم لمول الكرا، واش غناكل اخويا واش غنشرب؟ 3000 درهم اللي غدوز ليا اخويا، ونوريك كاع bulletin de paie ديالي، هاي 3000 درهم غنشدها غنعطيها لمول الكرا ولكن ربي كبير الحمد لله، ما عندنا ما نديرو صافي، داكشي اللي كاين. ورسالتي الحكومة هو اخويا يرفعوا شوية من سميتو من السميكه صاحبي، راه 3000 درهم راه ما دايرة والو صاحبي. وقال لك هذيك الزيادة ديال 5% راه ما كايناش، هذا الشهر هذا اللي قال لك راه كاينه الزيادة ديال 5% فين هي؟ ما كايناش، ما شديناهاش اصاحبي. واش انا السميك تيقول لك راه هذا الشهر غتزادك هذيك 5% وانا شاد يلاه 3046 درهم، يعني غنشد ديك 3000 درهم غنعطيها لمول الكرا غتشد لي 46 درهم، اش غناكل اش غنشرب في هذا رمضان اخويا؟ وعندك جوج بنيات اصاحبي وكاري، راه الله يحسن العوان اصاحبي. راه شوية البنادم اصاحبي، راه ماشي تقولوا 3000 درهم كصحابكم نتوما 3000 درهم شي حاجة، راه 3000 درهم راه ما دايرة والو اصاحبي. رسالة الاخنوش هو يشوف من حال الدرويش، ينقص شوية في الاسعار ولا يشوف كيفاش يدير. راه حنا مقهورين، ربي اللي عالم بينا. راه صاحبك في المدينة ولا شي حاجة، راه حنا ربي اللي عالم بينا صاحبي، راه غير كنتنفسوا صافي. خصوصا اللي مجوج وكاري راه صعيبة عليه الوقت اخويا. هذا هو اللي كاين اخويا وصافي. راه قلت لك واحد التغلغيله فيا، راه ما نكذبش عليك اخويا. عايش اخويا مع الجواد، مع كنخدم في النظافة، عايش غير مع الجواد، وحق الله ما نكذب عليك. ها ولد باب الله انا وصافي. عايش غير مع الجواد وصافي. كاينين الناس الحمد لله كيحترموا عمال النظافه، كيدوروا معانا، ما نكذبش عليك اخي، كاينين الناس الله يعمرها دار. وش غنقول لك اخويا، راه عايشينها مع الجواد وصافي وحق الله. دابا كنشوف انا هاد الشهر ديال رمضان باش غندوزو، راه قلت لك رانا كنبكي دابا، كنبكي راه ماشي زعما، ومول الكرا ما كيعقلش عليك، يعني حتى هو داك مول الدار اللي كاري ليك راه عنده التزامات اخرين عاوتاني، حتى هو عنده حتى هو داك فلوس كيشد كتعطي ديك 1500 درهم راه كيمشي كيصرف على وليداتو حتى هو ولا شي حاجة. يعني هذيك الدار اللي كاري لك، ديك الشقة اللي كاري لك راه كيخدم بها هو حوايج اخرين. يعني راه ماشي يشوفوا شي حاجة، راه حنا 3000 درهم راه ما قاد داير لنا والو اصاحبي، وخصوصا في هذا رمضان هذا. رمضان اخويا كيدوز هو سبحان الله العظيم، هذا رمضان هذا كيدوز بالبركة الحمد لله، والله الا كيدوز بالبركة ديالو، يعني الرزق ما كتحسوش كاع كيفاش كيجيك. ولكن انا خويا دابا مع كنا خدامين حنا في كاس افريقيا، دابا راه وقفونا من الخدمة، دابا باقي كنتسنى غير باش يخلصونا في الشهر ديالنا، وغنمشي نخلص الكرا ديالي، وديك الساعة غنخرج نقلب على خدمة اخرى وصافي. 3000 درهم اخويا دابا بحال دابا انا كاري ب 1500 درهم، غتشد لك 1500 درهم اخرى. شنو غدير؟ غتشري عندك اول حاجة مول الحاجة يقدر يكون كيتسالك 400 درهم 500 درهم. راه اش نقول لك، راه لا اله الا الله وصافي. اش غنقول لك اخويا، راه والله ما نكذب عليك، دابا انا راه ما كنسكنش هنا، كنسكن في مدينة سلا. انا راه جاي هنا لكازا باش نقلب على خدمة باش نهز وليداتي نجيبهم هنايا. انا كنسكن في مدينة سلا، انا راه جاي مدينة سلا كنقلب على خدمة دابا هنا في هاد كازا هادي باش غير نخرج من داك الحي اللي عايش فيه وصافي. راه الناس كتعاني اصاحبي، راه والله الا كنعاني وصاحبي. الحكومة المغربية يشوفوا بحال الشباب، راه حنا كنتقهروا، راه والله حتى مقهورين اخويا، وربي شاهد علي، والله حتى مقهورين، راه مقهورين اصاحبي، راه عاولينا شوية. فهمتونا قناة ولاد الشعب، ما تنسوش ديروا j'aime وتابوناو في قناة فهمتونا، وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي. فهمتونا قناة ولاد الشعب.